لا روحي يا غزل يا عمو، يا عمو والله نحن جايين لعندك، والله نحن جايين. لا روحي هون بابا. قولي يا الله. يا ابن عمي. ايوه روحي يا الله. يا الله يا رب. يا رب بسم الله يا رب. الله اكبر الله اكبر. يا عمري رغودي. بسم الله بسم الله. بعد شوي يا شباب. عيبوا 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 عيبوا. هون هون روحي يا يلا يا شباب. انا روحي جنبي. عيبة شوي. لا لا الله يا شباب. الحمد لله قدرنا نطالعه. معك بابا وعمو هلا كلنا. أثناء ما كنا مطالعة كانت تصيح يا رب ويا بابا، مسك لي ايدي. يعني فعلا يعني انا حسيت بوقتها يعني كاني بنت مثل اولادي، وكنت خايف كثير يعني انه ما يطب فوقها شيء حجره او شيء تقتله. بس على السر. لا لا على السر، على السر.